السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم بوصفه جديده اللي هي عباره على هاد البريوات بمناسبه قدوم شهر رمضان. ان شاء الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. اذا غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير هما كيجيو رائعين، اكيد الا جربتم غادي ينال الاعجاب ديالكم. اذا في المكونات غادي نحتاج هنا جوج فلفلات اللي قطعتهم، الا عندكم الفلفله الحمراء تقدروا تستعملوا الالوان، وهنايا واحد البصيله كبيره اللي شلطتها مزيان، وجوج معالق ديال الربيع. بالنسبه للتوابل هنا عندي ملحه ومعلقه كبيره ديال التحميره وشويه ديال الحار ومعلقه ديال الخرقوم وقليل من الكمون وشويه ديال الابزار وشويه ديال السكينجبير وواحد ضامه البنه ديال الثومه والفرماج هنايا، وهنايا الشعريه اللي رطبتها في الماء، وهنايا عندي الزيتون مقطع والكفته. اذا في واحد المقلاة هنايا درت البصله ديالي والربيع والفلفله، صافي غادي نشحرهم مزيان حتى كيطيبوا مزيان. صافي من بعد ما طابت غادي نزيد الكفته وغادي نبداو نحركو. فقط تقدروا ديروها نتوما تكون طالقه، فانا هنايا درتها في المجمد ما خرجتهاش بكري. صافي وغادي نضيف هنايا شويه ديال الملحه وضمه البنه ديال الثومه اللي تقدروا تستعملوا ديال الدار الا كانت متوفره عندكم، وضفت التوابل الاخرى. غادي نحرك كلشي مزيان حتى كيتخلطوا هاد المكونات. صافي من بعد غادي نطفي عليها النار وغادي نضيف عليها الشعريه الصينيه اللي رطبتها في الماء وقطعتها، وغادي نضيف عليها قطرات من الصوجه، وغادي نضيف عليها الزيتون اللي مقطع. من بعد نخلط كلشي مزيان حتى كيتخلطوا لينا هاد المكونات مزيان وكيتجانسوا. صافي من بعد غادي نخليوها على جنب تبرد، ومن بعد غادي نزيدو عليها الفرماج اللي محكوك ونخلطو كلشي مزيان ونبداو نشكلو البريوات ديالنا. صافي هنايا خديت الورقه اللي هي كبيره وقسمتها على 3 كما كتلاحظوا، وغادي نبدا نعمر البريوات ديالي. في الاول غادي نفككها على هذا الشكل باش هكا كتجينا في الخدمه سهله. صافي غادي نبدا باول وحده وغادي نوضع الحشوه هنايا في الاول، ومن بعد غادي نثني هاد الجهه الاخرى كما كتلاحظوا في الصوره واضحه قدامكم، وغادي نبدا نلوي على هذا الشكل حتى كنحصلوا على واحد المثلث. وبالنسبه لهاد الجوانب اللي كيبقاو لينا فحنا كنلصقوهم بالعجين وشويه ديال الماء. صافي غادي نستمر بهاد العمليه حتى كنسالي الحشوه والورقه كلها اللي عندي.
إذا بالنسبة للبريوات من بعد ما كملتوهم فهما كيجيو على هاد الشكل، تقدروا طيبوهم أولا تحتفظوا بيهم في المجمد فهما كينفعوا رائعين في المذاق، وأكيد جربوهم وغادي ينالوا الإعجاب ديالكم. وما تنساوش إلا أول مرة كتزوروا القناة ديروا لايك وتبارطاجيو مع الأصحاب والأحباب ديالكم وتشتركوا في القناة فضلا وليس أمرا.